شلون شباب؟ ان شاء الله بخير. اول ما تسمع هذا فاتح نيد، شيت على راسه وقتله بشكل سهل. دمشته وسحب روحه. ابد لا تعبر من هذا الشباك قدام الباب، اعبر من هذا. وهسه تنوكه بشكل طبيعي مو سهل. صار لي ساعة لازم كبر على ذولا، اريدهم يعبرون. نوكت الاول وبتجي هنا تقعد قاعد تزربني وتشيل الخصم بسهولة. يلا لك ايش هو يبح علي. اكو واحد حاول يغدرني وما يدري انا عندي عيون ورايا. ارمي باتجاه هذا وتنوك الخصم. لا تنسى اللايك.